ليش؟ ليش؟ لأنه العبد بيتوب، العبد ممكن يتوب تحت أي ظرف، تحت أي طريقة، العبد بيتوب، أنت ما حتعرف، الله حيعلم. فلا تحكم، لا تحكم على الناس لأنك أنت مالك الله. هي أول شيء. ثاني شيء، مالك مطالب تحكم على حدا غير على حالك، ولا تحاسب حدا هذا الشيء عمله بالماضي أو كذا، اتركه لله، هو اللي بيحاسب، هو اللي بيحاسب، هو اللي بيحاسب. تمام؟ لأنه مشكلة وقت بنمسك غلط نحن بني آدم عمله مثلا، هذا الغلط لو كان يعني لو غلط هذا البني آدم تاب منه، العالم ما بتغفر، العالم ما بتغفر، بتضل عم تحكم، بتضل عم تذكره، بتضل عم تهينه، بتضل عم كذا وكذا. فهذا الشيء غلط، هذا الشيء جدا غلط وبيعمل تحطم بالمجتمع. تمام؟